تأخر أبوكم يا أولاد، ما قالكم وين رايح؟ رح يتأخر كثير. ما قال يا عمو، ما قال، أخذ شنطايته ومشي. طولي بالك يا عمو، ما تقولي إلا إجا. رجعنا يا عمو، رجعنا، بدنا نضل نستنى. هي قلنا قاعدين قدام السفرة وعم نتصفن ببعض أكثر من نص ساعة. إيه والله السمك مو طيب بارد. يبعت لك حمى على هالباجوق كلوا. وانت ما بدك تاكلي يا مو؟ أنا بس يجي أبوكم باكل معه، كلوا. يلا بلشوا. يا ابني روح على بيتكم ولا تاكل هم. بجوز يكون عنده طهور هون ولا مشقة على شيء مريض هون. إيه بس ما له بالعادة زعيم، له طالع من الصبح، يعني هي أول مرة. يا ابني يا ابني شو بيطلع بإيدنا غير إننا نستنى؟ هدوا شوي وإن شاء الله بيرجع لكم بالسلامة. طالما أخذ شنطايته معه معناتها عنده مريض، بقى روح طمن أهلك بالبيت ولا ياكلوا هم، إيه شو أول مرة بيغيب فيها عن البيت؟ أمرك شيخي، يلا السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله، الله معك. هي هي انت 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 تع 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 تع، معك مصاري؟ حل عني انت الثاني، انا ناقصك. اهلا يا ابي، الحمد لله على السلامة. اهلا اهلا ابي اهلا، الله يرضى عليكم. لك ابي لك ابي شو صاير عليكم؟ لك عصام ابي انا كم مره قايل لك وقت انا باخذ الشنتايه بطلع من الدكان معناتها عندي مني واحد مرضان بعيد برا الشام. بعرف يا ابي بعرف، بس انت ما قلت لي وين رايح. بسيطه يلا صار ايدك يا ابي. وانت لساتك هون لك ابي؟ رايح ابي رايح. يلا ابي روح على شغلك، روح. يلا ورايح افتح روح الدكان. انت روح ابي روح روح، الله يرضى عليكم. يلا روح روح، مهون يا ابي مهون. روحوا سووا قهوة يا بنات. يلا يا ابي يلا. هيك بتعمل فينا ابن عمي؟ خفتي علي لك سهى؟ والله كنت رح اوقع من طولي من غليان قلبي وخوفي عليك. بعيد الشر عنك، ان شاء الله هتقولي. يلا تعي تعي نشرب قهوة، تعالي. يلا ابي هاتوا القهوة هاتوا. كمان اليوم ما اجى رياض. لا اكيد في شيء من وراء القصة. مرحبا معلمي. اهلين معتز، ليش لهلا؟ متأخر اليوم. والله يا معلمي سامحني، يعني تأخرت غصب عني. معتز بدي اسألك سؤال وحابب تجاوبني عليه بصراحة. معلمي انت بتعرفني منيح، انا لا بحب لا اللف ولا الدوران ولا الكذب منوب منوب. رياض صار له يومين ما اجى على الشغل، شو القصة؟ صاير شي جوا بيناتكم او بينه وبين خاطر؟ احكي لي لشوف. ايه معلمي صار. خاطر سمعوا كلام لرياض ما بينحمل منوب منوب. سمعوا كلام؟ شو قال له؟ يا أهل المروة والعزة والكرامة والطيبة والنخوة والشرف والشهامة، ننسى الأيام الصعبة وبالمحبة نلم جراحنا، والدنيا بتضحك لما بنضحك بتزين.